السلام عليكم ورحمة الله. معنا سيارة هونداي مغولية. طبعا السيارة لما يشرين لها تقعد شادة تشرين وتشد حتى الفصل، تقعد تفصل بروحها بدون ما هو لما ينحي رجله تقعد هي عالقة. فهنا شنو مشكلتنا؟ شكيت انا طبعا، خشيت بالكمبيوتر ما في شيء، فاش مع احتراق فقط، طبعا ما يسببوش المشكلة هذه. شكيت في البوابة، جيت اول ما نحي في الكربراتوري من هنا لقيت حساس الهواء ما فيش، وحساس الهواء ما فيش هذه ليه حوالي ممكن سنة، هو قال سنة ولكن شكله اكثر. فهذا منظر السيارة. طبعا شكل المنطقة اللي هو فيها شوية تراب زيادة. البوابة طبعا غير انا تو درت لها شوية سبراي درت لها، ولكن عدم وجود الفلتر يا شباب راهو راك بتنظف بعد البوابة وبتنظف بعدها injection كله، الدائرة هذه كلها اي شيء فيه هو راك بتنظفه، لان هنا بتسبب مشاكل كبيرة للسيارة ويعلم الله شنو يصير بعدها. فالفلتر وما نقولوش نلوحوه، يعني كان موسخ نحي وبرا غير فلتر وطول، مش تخلاه هيك من غير يعجبك السيارة مرات تلقاها متسرحه واحد وتلوح فلتر وتمت. نقول لكم يصلي يربح. والسلام عليكم ورحمة الله.